السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم أبناء الطلبة مرة تانية في قناتكم بوك أند بن. النهاردة إن شاء الله معادنا مع أبطال الصف التاني برايمري 2 في كونكت بلس. هنبدأ مع بعض النهاردة عشان نحاول ننجز شوية في المنهج. هناخد بارت 3 في يونت 7. يلا نقرأ مع بعض الفوكابري اللي عندنا الجديدة. sand dunes sand dunes، هي sand ودونز يعني كثبان رملية اللي هي ايه بتبقى شكلها كده في الصحراء، بس احنا بنقولها ايه، هنا حرف كلمة ساند بتنتهي بدي، وكلمة دونز بادئة برضو بدي، فانا مش هقول ساند دونز، لا انا هشبكها مع بعض، اعمل لها بليندنج تمام واقراها مع بعض كأنها كلمة واحدة. ساندونز ساندونز. فارمرز فارمرز. نايل دلتا نايل دلتا. دام دام. اسز اسز. هاي دام هاي دام. الكروبس اللي عندنا المحاصيل عندنا ويت ويت. رايس رايس. كوتون كوتون. فيجز فيجز اللي هو التين. اوليفز اوليفز. توماتوز توماتوز. جريبس جريبس. ديت ديت اللي هو ايه البلح. اوكي. الفيربز اللي عندنا grow grow. الاو دبليو تنطق كأنها لونج او grow. keep animals keep animals يعني يربي ايه الحيوانات. walk الاي اللي هنا منطوقة او walk ما بنطقش ال اصلا. اوكي. enter enter يعني يدخل. control control يتحكم. learn learn. build build. make make. use use. look red look red يعني يبدو ايه احمر. empty empty ما اقولش empty، البي هنا silent sad sound. اوكي. good for good for صالح لي. famous famous يعني ايه مشهور. old old قديم. hot hot يعني حر. beautiful beautiful. important important وبيج. الناونز اللي عندي area area يعني منطقة. fresh water fresh water يعني ماء عذب. fresh الCH نقطة ايه شا sound. land land يعني أرض. climbing climbing ما قولش climbing climbing البي أصلا silent. climbing. most of it most of it most of it بس انا بعمل لها blending تبقى ايه blending سوري تبقى اسمها most of it most of it معظمها. Bedouin Bedouin. culture Bedouin Bedouin. culture فاكرين لما قلنا TURE chur TURE chur TURE chur أول ما الاقي TURE في أي كلمة بنطقها كلمة chur chur يبقى culture. اوكي. هنا where مش بمعنى أين، هنا where بمعنى حيث. rocks rocks اللي هي الصخور. around around it around it around it يعني حولها. all of it هنا كنا خدناها most of it most of it معظمها. هنا all of it يعني كلها. شايفين الاي ال برضو هنا متلونة بلون واحد عشان هما اتنين بيتنطقوا ساوند واحد اللي هو او. سيناي بننسولا سيناي بننسولا يعني شبه جزيرة سيناء. climbing mountain climbing mountain تسلق الايه الجبال. plants plants اللي هي النباتات. maestry maestry اللغز. electricity electricity كهرباء. building building اللي هي مبنى. mountain range mountain range mountain mountain range mountain range mountain range mountain range كأن الان ايه مش موجودة لما بعمل لها ايه blending مع كلمة range. اوكي. طيب يلا هنا نشوف ايه دي صورة اهي النايل دلتا اللي هي دلتا نهر النيل. تعال نشوفها. what is the delta ايه هي الدلتا يعني ايه كلمة دلتا. الميننج بتاعها الميننج بتاع كلمة دلتا. the delta is a place where the river enters the sea. the delta is a place where the river enters the sea
the delta is a place where the river enters the sea. يعني المكان اللي بيدخل فيه الريفر لإيه؟ للسي. تمام. هنا إيه؟ what is a peninsula؟ sorry, what is the oasis؟ what is the oasis؟ الأوسز إيه هي بقى الأوسز؟ An oasis is a green area of land. هي تبقى green area يعني فيها farmland كده، أرض مزروعة لونها green in the desert. احنا عارفين ان الديزرت عموما بيبقى لونها ايه؟ عشان الساند اللي فيها فبيبقى لونها ايه؟ يلو. لكن لما الاقي في الديزرت في جزء كده لونه green وفي كده بلانتس كده، يبقى ده اسمه ايه؟ oasis. اوكي. What is a peninsula؟ peninsula اللي هي شبه الجزيرة بقى، هي عبارة ايه؟ A peninsula is a land with water around it. هي قطعة لاند، أرض وفيها مية حواليها. خلاص كده؟ طيب what is a mountain range؟ what is a mountain range؟ ايه هي سلسلة الجبال؟ سلسلة يبقى ورا بعضها كده. A mountain range is an area with lots of mountains. هي area منطقة فيها lots of ايه؟ of mountains، فيها جبال كتير فسميناها mountain range. اوكي. what is a dam؟ الدام ايه هو الدام؟ اهو. what is a dam؟ a dam is a building. هو building مبنى، يعني الإنسان هو اللي بناه. that controls water in the river. that controls the water in the river. بيتحكم في الماء اللي في الايه؟ اللي في النهر. تعالوا نشوف بقى هنا قطعة الريدنج اللي معانا. هقراها معاكم وانتوا ليكوا حرية الاختيار بقى. كل واحد هيبعت لي ريكورد، تمام، بأي واحدة من دولت 1 2 3 4. عندنا 4 باسج همت، بس لازم نقرا كله واقراه وتدرب عليهم كلهم وتشوف اسهل واحدة عليك في النطق او في القراءة انت تقراها معايا بدون اخطاء. سجل لنفسك كذا مرة واسمع نفسك اللي تبقى انت مبسوط بيه وحاسس ان هو ده افضل واحد هو اللي تبعته. مش بمجرد ما تسمع الحلقه الاقي الريكورد مبعوته على طول، لا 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 لا, لا. لازم تسمع الريكورد مره واثنين وثلاثه وتسجل لنفسك مره واثنين وثلاثه وعشرة قبل ما تبعت لي الريكورد. اوكي. يلا بينا. the Nile Delta is an area بس احنا عملنا لها بلندنج مع بعض. is an area يبقى the Nile Delta is an area in Egypt. A Nile Delta is an area in Egypt with lots of farmland. with lots of farmland. A delta is a place where the river enters the sea. This makes the land good for farming. This makes the land good for farming. Good for farming. Farmers grow rice. بيزرعوا ايه؟ rice. اوكي. تعال نشوف بقى هنا عن الايه؟ عن الديزرت. The desert is hot and empty. حر وايه وفاضية. There are sand dunes. There are some animals. Some animals but not a lot of plants. وبس مفيش نباتات ايه؟ كتيرة. Anosis الواحة. Anosis is a place in the desert. Where there is water. يعني أول ما نلاقي water في الديزرت نلاقي على طول oasis. Okay. There are also trees and plants. وفي كمان trees وفي plants في الأوسز. People can use the water to grow dates, olives, figs and grapes. People can use الناس بتستطيع ان يستخدم الواتر اللي موجود في الأوسز دوت to grow. بيزرعوا ايه؟ dates, olives, figs and grapes. dates وحطينا كوما، olives كوما، figs هكتب and عشان انا مش هقول حاجة تانية خلاص بعد grapes، يبقى هقول and grapes. اوكي. They can keep farm animals too. وممكن يربوا ايه؟ farm animals. The Sinai Peninsula is an area of land with water around most of it. The Sinai Peninsula اللي هي شبه جزيرة سيناء دي is an area
is an area of land with water around most of it. It has the Mediterranean Sea in the north and the Red Sea in the south. The Sinai mountain range is very famous مشهورة جدا. There are mountains in the desert too. في mountains طبعا كل الماونتنز موجودة فين؟ في الديزرت. People visit the Red Sea mountains to walk and learn about Bedouin culture. ليه بيروحوا يزوروا الماونتن ديت اللي في الريد سي في البحر الأحمر؟ to learn about عشان يتعلموا عن ايه؟ Bedouin culture الثقافة البدوية. The mountains are beautiful and looks red. And the rocks look red. والروك الصخور look red يبدو لونها أحمر. تعال نشوف الهاي دام. The high dam is very big. It's about 70 years old. عمرها حوالي 70 سنة السد العالي دوت. People built it to control the Nile River. They also use it to make electricity. It's very important. دي مهمة جدا. هنسمع الريكوردز دوت كذا مرة وتبعتوا لي الانسرز بتاعته وتحلوا الإجابات. شايفين طبعا خلاص احنا تعودنا على كم إجابات كتيرة جدا. ماشي. ناخد بقى بارت 4 كمان معلش عشان نحاول ان احنا نخلص المرة الجاية نكونوا خلصنا يونت 7. the weather اللي هو ايه عندنا الطقس sunny, rainy, windy, cloudy, summer, okay, cold, hot, foggy, snowing, winter, too hot. تمام. rain, warm, sun, thunder اللي هو الرعد، وlighting اللي هو البرق والرعد احنا بنسمعوه ونشوفوه في الشتاء. اوكي. عندنا الناونز اللي عندنا هنا عندنا ايه بقى؟ kinds of انواع من. yesterday امس. partly rain ممطر لبعض الوقت. temperature اهي جت تاني اهي temperature اللي هو درجة الحرارة. today اليوم. partly جزئيا. flood هو الفيضان أو الطوفان. crops top draft اللي هو الايه؟ الجفاف. اوكي. عندنا السيتيز او الكانتريز اللي عندنا التاونز منيا، أسوان، غردقة، بورسعيد. خلاص كده. تعالي نشوف جزء الريدنج التاني اللي هنا. warm weather is good for farming. warm weather دي is good for farming. we need sun and rain to grow plants. احنا بنحتاج او محتاجين للشمس والمطر عشان نزرع النباتات. when there is no water and the weather is too hot we can't grow plants. لما بيكون there is no water يعني مفيش مية and the weather is too hot حر جدا أو ساخن جدا we can't grow plants. in the Nile Delta it is partly sunny and partly rainy يعني نص أوقات بتبقى sunny وأوقات بتبقى ايه rainy. we can grow different kinds of crops. we can grow different kind of crops. بنقدر نزرع محاصيل كتيرة جدا. طيب لما نيجي نسأل عن حالة الجو
بالامس في الباست يعني امبارح بقول ايه بقى؟ What was the weather like yesterday? What was the weather like yesterday؟ بسأل was مش what is. ها؟ وبكتب في الاخر yesterday عشان بتدل على الباست، على الماضي. What was the weather like yesterday؟ الإجابة أقول إيه؟ it was واكتب حالة الجو. لو جايب لي هنا زي هنا جايب لي صورة أمطار كده، يبقى أقول إيه؟ What was the weather like yesterday؟ It was rainy. It was إيه؟ rainy. ده كان الجو إيه؟ rainy. كانت ممطرة امبارح. طيب لما نيجي نسأل عن الويذر النهارده هقول ايه؟ وات از. شايفين الاختلاف هنا؟ كانت was ورا، دلوقتي بقت is. What is the weather like today؟ مش yesterday بقى، هقول ايه؟ today. لما اجي بقول it's مش it was. نعرف الفرق كويس جدا. it's windy عشان هنا الجو فيه هواء ورياح اهو، هيبقى اقول ايه؟ it's windy. طيب to show the degree of the weather we use ايه؟ بنستخدم ايه؟ very معنى جدا، little قليل، partly جزئيا نص نص يعني، there is no لا يوجد. زي هنا عندي ايه؟ it's very cold. it's very cold. very يعني هو مش cold بس، لا ده ساقع جدا او بارد جدا. it's little hot. it's little hot يعني الجو ايه؟ يعني حر شوية بسيطة. it's partly rainy. it's partly rainy يعني هو ممطر جزئيا، يعني مش طول اليوم او مش طول الوقت. there is no snow. there is no snow. there is no snow يعني مفيش ايه؟ تلج او ثلج. لو بيبقى نازل من الايه؟ من السماء ده اسمه سنو. اللي احنا بنعمله في الفريزر عندنا ده اسمه ايس. خلاص ادي الهوم ورك اهوت. هيبقى طبعا انتوا كلكم خلاص الحمد لله معاكم الكتب. هنشوف بقى مع بعض ونتابع مع بعض ونسمع الريكوردز اللي عليكم عشان هتبعتوها لي مش النهارده. اوكي. تبعتوها لي بكره ان شاء الله عشان اسمعها واقدر اعلق لكم عليها. الحصه الجايه ان شاء الله باذن الله هنكمل مع بعض بارت 5 و6، نحاول ان احنا نخلص يونت 7 ان شاء الله عشان ننجز مع بعض شويه في الوقت. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو ويكون اضفت لكم معلومه جديده. يا ريت بقى ندعم القناه وندوس سبسكرايب واشتراك عشان تصلكم الحلقات كلها مع بعض ونخلص ان شاء الله على خير المنهج. اشوفكم على خير ان شاء الله الحلقه الجايه. هتوحشوني جدا جدا جدا. جود باي.